ذات منابر إعلامية لو طون مغرب اليوم والخبر تفتح صفحاتها لنا ولمناضلينا المهتمين بالصالح العام وبالدفاع عن قضايانا. وبهذه المناسبة نقترح قريب نكمل أن يحظى الاقتصاد بكل اهتمامنا، لأنه مفتاح لحل مشاكل المغرب. ونوصي على سبيل الاستعجال، انه بزاف ديال الحوايج نوصي على سبيل الاستعجال بما يلي: اولا الزياده في الاستثمارات السريعه المحدثه لمناصب الشغل، عارفين الشباب ديالنا محتاج لهذا الشيء هذا. القضاء على الهبوط والتعقيدات الاداريه مركزيا ومحليا. ثم حذاري من أن تصبح إدارة الضرائب دولة داخل الدولة. الشرع الاقتصادي مع أنه هو ضد إدارة الضرائب، أنا كنت مسؤول عليها، ولكن حذار أن تصبح دولة داخل الدولة حتى لا يكون هم هذه الإدارة هي خلق المتاعب للمقاولة بغلق الحسابات البنكية والحجوزات والمتابعات القضائية والتفتيشات والتصحيحات تاع السلفيه. حنا كنشوفوا هذا الشيء في ميدان العقار وفي غيره. ثم مراجعه قوانين الاستثمار بحيث تستبعد التشجيعات الجبائيه نظرا للوضعيه الماليه الصعبه ديال الدوله، واستبدالها بالتسهيلات العقاريه. حنا بلاد شاسعه، نعطيو للناس الاراضي فين يعملوا المسائل اللي بلاصه. ثم تشجيع، وهذه هي الامور الاساسيه لان هي اللي غتخلق مناصب الشغل، تشجيع المقاولات الصغرى والمتوسطه بخلق شركات جهويه لمنح القروض الصغرى، عطيو الناس باش يعملوا شي حاجه، باش يخلقوا شي مشروع، وتوفير المنافسه في هذا الصدد باش نخلقوا شركه جهويه وتبدا تعمل مبادرات بالنسبه لاعطاء هذا القروض. وختاما اجيب عن التساؤل الاول. نعم صحيح ان منتدى التنميه مبدع وفلسفه خلاقه ترمي الى تحسيس المواطنين بفوائد التضامن من جهة، وفضيلة تقديم أداء الواجبات على المطالبة بالحقوق من جهة أخرى، مستحضرا دائما ضرورة دعم الكفاءات الشبابية والنسائية، خاصة للمشاركة في تدبير الشأن العام سواء على المستوى الجهوي أو المستوى الوطني، متطلعا إلى أن يكون أي المنتدى بمحيطه متأثرا ومؤثرا، والله ولي التوفيق. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكلا وموضوعا. إذا سمحتوا لي باش ندخلوا الموضوع حتى هو داخل في التنمية الوطنية، التنمية الاقتصادية، موضوع جميل جدا وهو الجهوية الموسعة. نطلب الأستاذ محمد الواحد يتقدم للناس. نعطي الكلمة الأستاذ محمد رشاد لأنه باش يتكلمنا على مسار المنتدى، شنو وقع بإطلاقنا النهار الأول، ضروري نعرفوها اليوم. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. السيد الرئيس، حضرات السيدات والسادة، يطيب لي في البداية أن أعبر لكم عن أصدق عبارات الترحيب بكم في هذا اللقاء المبارك الذي يجمعنا بكم اليوم بمدينة الدار البيضاء الكبرى،
قلب المملكة النابض عاصمتها الاقتصادية. كما تعلمون وتتابعون من خلال الجرائد والمجلات الوطنية، فإن المنتدى استكمل عملية تأسيس كل مكاتبه الجهوية بجميع ربوع المملكة، ودخل إلى المرحلة الحاسمة التي ستبدأ فيها العمل والاشتغال بكل جد وتفاني من أجل تحقيق الأهداف التي سطرناها جميعا داخل المنتدى. حضرات السيدات والسادة، اسمحوا لي أن أوافيكم في عجالة بنبذة عن أسباب اختيار تسمية المنتدى، ثم أقدم لكم كلمة مقتضبة للأستاذ عبد الهادي العلمي رئيس المنتدى بمناسبة انعقاد المجلس الإداري. وأخيرا أتطرق إلى الأهداف المسطرة قبل أن أعرج على مسار المنتدى منذ تأسيسه مرورا بالمراحل التي قطعها إلى اليوم. أولا، تسمية المنتدى منتدى التنمية وحقوق وواجبات المواطنين هو الاسم الذي اختارته مجموعة من الفعاليات السياسية والاقتصادية والحقوقية وتحت رئاسة الأستاذ عبد الهادي العلمي عندما أعلنت عن انعقاد أول مجلس إداري له يوم 8 نوفمبر 2014 بمدينة الدار البيضاء تحت شعار التضامن من أجل التنمية في ظل الثوابت الوطنية. حضرته نخبة من الأساتذة الأكاديميين والباحثين والمحامين ورجال الأعمال والأطباء إلى جانب فعالية من المجتمع المدني والحقوقي. ثانيا، كلمة مقتضبة للسيد الرئيس. افتتح السيد عبد الهادي العلمي رئيس منتدى التنمية وحقوق وواجبات المواطنين أشغال هذا الأخير بمناسبة انعقاد أول مجلس إداري له بخطاب عبر فيه عن خالص سعادته واعتزازه بتواجده على رأس هذا المولود الجديد الذي تزامن الإعلان عن تأسيسه مع احتفال الشعب المغربي بالذكرى 39 لعيد المسيرة الخضراء، مشيرا إلى أن هذا المنتدى لم يأتي لتأتيت النسيج الجمعوي الذي يعج بالآلاف الجمعيات والمنظمات المدنية، وإنما سيكون قيمة مضافة للمساهمة في بناء صرح المجتمع المدني كقطاع لا غنى عنه في التنمية الشاملة. لذلك تم توسيع هامش عمله كقطاع ونطاق حركته ليكون قوة اقتراحية على مختلف المستويات وحليفا لصناع القرار يتحلى بالصدق والنزاهة إلى جانب الالتزام بالواجبات كمدخل أساسي للتمتع بكل الحقوق، مضيفا أن المجتمع المدني لم تعد مهمته تقتصر على الاحتجاج والاعتراض، بل تجاوزت إلى السعي الحثيث نحو المساهمة في البناء إلى الهدم وفي وضع أسس شراكة على كل الأصعدة في أفق تشجيع الكفاءات المغربية على الانخراط في تدبير الشأن العام. ثالثا، أهداف المنتدى. يهدف منتدى التنمية وحقوق وواجبات المواطنين إلى المساهمة في التنمية الشاملة من خلال التركيز على الواجبات كمدخل أساسي للتمتع بالحقوق، ومن التدابير الاستعجالية التي يقترحها هناك: أولا، الزيادة في الاستثمار السريع المحدثة لمناصب الشغل. ثانيا، القضاء على البطء والتعقيدات الإدارية مركزيا ومحليا. ثالثا، مراجعة قوانين الاستثمار مع وضع التشجيعات على مستوى العقار، لأن مالية الدولة لا تتحمل مزيدا من الإعفاءات الضريبية. رابعا، تشجيع المقاولات الصغرى والمتوسطة وخلق شركات القروض البسيطة محليا وجهويا، وتفادي الاحتكار حتى تتحقق المنافسة
خامسا، تفادي مخاطر أن تصبح المصالح الضريبية دولة داخل الدولة، لأن وظيفتها هي مصاحبة المقاولة وليس الضغط عليها بالعقوبات والمراجعات وإغلاق الحسابات والمتابعة القضائية. سادسا، تأطير الشباب. وأخيرا، الدعوة إلى تلبية المطالب بتفعيل دستور 2011. حضرات السيدات والسادة، بالنسبة لمسار المنتدى، اسمحوا لي أن أوافيكم بكل المراحل والخطوات التي مر منها المنتدى إلى اليوم. عقد منتدى التنمية وحقوق وواجبات المواطنين أول مجلس إداري له يوم 8 نوفمبر 2014 بمدينة الدار البيضاء، مكونا من 80 عضو يمثلون جميع جهات المملكة من طنجة إلى الهويرة. تم اختيارهم على أساس 5 أشخاص عن كل جهة، فتكللت المرحلة الأولى بتأسيس مكتب وطني يضم 32 عضو يشتغل بالموازاة مع مكتب تنفيذي يضم 13 عضو. بعد وضع اللبنة الأولى في صرح تأسيس المنتدى، تم الانتقال إلى المرحلة الموالية المتمثلة في تأسيس المكاتب الجهوية التي تهدف إلى مد جسور التواصل مع كل جهات المملكة، حيث تم تأسيس أول فرع بجهة سوسمة السبعة يوم 22 نوفمبر 2014. تدارس خلاله مؤسس المنتدى وأبناء المنطقة سبل جعل هذه الجمعية قوة اقتراحية على كل الأصعدة الاقتصادية والاجتماعية والسياسة والثقافية والتربوية، تتحلى بالنزاهة والصدق، وتكون أيضا قوة تشاركية تشجع الكفاءة الوطنية للانخراط في تدبير الشأن العام تحت شعار الالتزام بالقيم بالواجبات يفضي حتما إلى التمتع بكل الحقوق. وبعده بأيام قليلة، وتحديدا يوم 29 نوفمبر 2014، تم تأسيس المكتب الجهوي لفرع جهة مراكش تنسيق الحوز بمدينة النخيل، والذي كان مناسبة لتدارس آفاق التنمية المستدامة لدى المرأة والشباب بالمنطقة، كما تم التشديد على ضرورة استقطاب الشباب باعتباره عماد المجتمع وتعبئته بأفكار وأهداف المنتدى من أجل العمل البناء والهادف. توجه المنتدى بعد ذلك لجهة دكان العبدة يوم 7 ديسمبر 2014، وهناك عقد لقاء موسعا حضرته فعاليات جمعوية ناقشت أهم المشاكل التي تتخبط فيها المنطقة، وخاصة مشكل انعدام الأمن وتفشي الجريمة. وبعدها حط المنتدى رحاله بالجهة الشرقية يوم 13 ديسمبر 2014، وتحديدا بمدينة وجدة، وهناك ألهب اللقاء بنقاشات ساخنة تمحورت حول القضية الوطنية، تفاعل معها الحضور بحرارة، كما تم التركيز في المداخلات على مشاكل القطاع الصناعي مع تقديم اقتراحات من أجل الدفع بعجلة التنمية بالجهة الشرقية في إطار المقاربة الجهوية الموسعة. أما حين توجه المنتدى لتأسيس مكتبه الجهوي بقلب سمارة يوم 28 ديسمبر 2014، وقد تم الحديث عن أهم موضوع يؤرق بال ساكنة المنطقة الصحراوية، وهو قضية الوحدة الوطنية. وبعدها كان الموعد مع جهات الشوية والرغة يوم 15 يناير 2015، فكان اللقاء ببرشيد فرصة للحديث عن دور المرأة في التنمية، ذلك أن نساء المنطقة يطمحن أن يكون المنتدى منبرا للدفاع عن حقوقهن، لأنهن ركيزة المجتمع ونواته، وبالتالي فوعي المرأة بحقوقها وواجباتها سيمنحنا أجيال واعية هي الأخرى بحقوقها وواجباتها، وهذا سيساهم في نماء البلد والنهوض به إلى مصاف الدول المتقدمة. وفي يوم 16 يناير 2015 تم تأسيس فرع جهة طنجة تطوان بمدينة مرتين، تزامن مع تنظيم معرض للفن التشكيلي للشباب
كما تم الإعلان بالمناسبة عن جائزة المبدعين المدافعين عن حقوق الإنسان في نسختها الأولى تحمل اسم المناضل الحقوقي جمال الدين بن عمرو. وقرر المنتدى منح الجائزة السنوية للمبدعات والمبدعين الشباب الذين يقدمون أعمالا فنية تدافع عن حقوق الإنسان في المغرب. هذا وقد أجمع المشاركون والمتدخلون في اللقاء على أهمية الانشغال بقضايا حقوق الإنسان في المغرب عبر العالم، وأهمية الدفاع عن الحريات وكل الحقوق الإنسانية، على أساس أن أول واجبات المواطنين هو الدفاع عن حقوقهم. مكتب جهة فاس بولمان يوم 17 يناير 2015، وهناك أيضا تفاعل أهل فاس مع المنتدى بشكل إيجابي، فأغنوا اللقاء بتدخلاتهم التي تصب أغلبها في طرح مجموعة من التساؤلات التي تخص أهدافه وبرامجه وطريقته ومجالات اشتغاله والأرضية التي يعتمد عليها، وكذا المبادئ التي تأسس انطلاقا منها، وما الجديد الذي يمكن أن يحمله ويجعله متميزا عن باقي الجمعيات والمنظمات المدنية التي تعج بها المملكة، في محاولة منهم للتعرف عن قرب على هذا المولود الجديد والاندماج فيه عن قناعة وإيمان. أما جهة أزيلال فكان الموعد معها يوم 22 يناير 2015 بمدينة بني ملال، وهناك تم طرح جل المشاكل التي تعيق التنمية بالمنطقة، وكذا الإكراهات والعراقيل التي تواجه ساكنتها. وبالوصول إلى جهة الغرب شرارة بني حسين يوم 24 يناير 2015 ارتكزت مداخلة الحاضرين على عرض المشاكل الكبرى التي يعاني منها القطاع الفلاحي بالمنطقة، سيما أن طرق الري ما زالت تهدر الكثير من فرص التنمية. وعاد المنتدى مرة أخرى إلى الجنوب، وبالضبط إلى جهة العيون برج دور السقيا الحمراء يوم الثلاثاء 27 يناير 2015 ليمد جسرا تواصليا مع الأقاليم الجنوبية. وهناك كانت المفاجأة الكبرى من خلال التفاعل الكبير لأبناء المنطقة مع المنتدى وتشبثهم بالمطالب الاجتماعية، وعلى رأسها الحق في العمل، كما تطرقوا للمشكل السياسي واقترحوا بعض الأساليب التي يرونها قادرة على حله. واستجاب المنتدى لطلب جهة مكناس تفيلات بتأسيس فرع مستقل لهم عن جهة فاس، فكان اللقاء يوم 1 فبراير 2015، وهناك تم تدارس مشاكل التقسيم الجهوي الجديد، ذلك أن المكناسيين مؤمنون بأن مشاكلهم لن يحلها سواهم. وبعد ذلك كان الموعد مع جهة الرباط سنا زمور سعيد يوم الجمعة 6 فبراير 2015 بمدينة سلا، حيث عبر أهل المنطقة عن رغبتهم في وضع بصمتهم على مسار التنمية من خلال الانخراط في المنتدى والاشتغال معه لمواكبة قطار التنمية. أما يوم 14 فبراير 2015 فقد كان للمنتدى موعد مع جهة الطالب الكبرى من أجل فتح مكتب الجهة، وفي هذه اللقاء تم التركيز على ضرورة إدماج المواطنة ضمن المنظومة التعليمية، نظرا لعدم اهتمام الإعلام بها أو بتاريخ المغرب إلا في المناسبات، إلى جانب تقديم اقتراحات وأفكار من شأنها أن تساهم في تنمية عاصمة المغرب الاقتصادية. وأخيرا انتقل المنتدى إلى مدينة الدخلة جوهرة الصحراء يوم 17 فبراير 2015 كآخر محطة يستوفى بها فتح جميع مكاتبه الجهوية بكل ربوع المملكة. وقد تم خلال هذا اللقاء طرح ومناقشة كل المشاكل التي تؤرق بال الصحراويين، ومنهم من نوه بفكرة المنتدى واستبشر به خيرا واعتبره منبارا لتبليغ صوت المواطن الصحراوي إلى المسؤولين. كما تم الإجماع ضمن هذا اللقاء على أن يتم تفعيل الخطب الملكية السامية على أرض الواقع تفعيلا سليما، وأن لا يتم تأويلها تأويلا خاطئا. حضرات السيدات والسادة،
بعد استكمال تأسيس كافة المكاتب الجهوية بجميع ربوع المملكة في ظل هذا الجمع العام الموسع الذي يضم أزيد من 700 شخص يمثلون وينتمون لكل جهات المملكة من طنجة إلى الهويرة، ويجمع بيننا خبراء مغاربة التأموا لمناقشة وتدارس القضايا الكبرى التي تهم الوطن، سواء منها الاقتصادية أو المؤسساتية أو الفكرية، والتي ستتكلل بدفع توصيات إلى الجهات المعنية بحل القضايا المطروحة. اسمحوا لي أيها الحضور الكريم أن أقول إن هذا اللقاء هو مناسبة لميلاد مؤسسة محلية ووطنية ودولية كبرى انضافت إلى النسيج الجمعوي على الصعيدين الداخلي والخارجي، تهدف بالأساس إلى المساهمة في بناء صرح المجتمع المدني ومواكبة قطار التنمية على صعيد جميع المستويات وفي جميع ربوع المملكة. وفي الختام أتمنى لكم التوفيق والنجاح، والسلام عليكم ورحمة الله. شكرا جزيلا أستاذ رشاد. أعطي الكلمة الآن الأستاذ محمد بلواح، الجهوية الموسعة. أشكر كوفي على رئاسته الفعلية والفعالة لهذا المنتدى، أي منتدى التنمية وحقوق المواطنين. كما أنني أشكر السيد رشاد الأستاذ رشاد على تفانيه في التنسيق والمواظبة والمواكبة لمختلف الأنشطة لهذا المنتدى. كما أني أشكر كذلك الدكتور المركزي وجميع المنسقين الجهويين والحضور الكريم والضيوف كذلك الذين أبوا إلى أن يحضروا معنا في هذا الملتقى. فموضوعي يرتبط بشكل أساسي بطبيعة الحال التقسيم الجهوي في المغرب منذ السبعينات. فهدفنا جميعا حسب المصدر المرتبط بالاستاذ السي عبد الهادي العالمي، فهدفنا جميعا هو استمرار الدوله، لكن انطلاقا من التشخيص الدقيق لمختلف المشاكل المطروحه والفرص المتاحه للاستثمار. من طبيعه الحال كما اشار الى ذلك في كتابه، لم نستغل الفرص السياسية في مختلف الرواسي خلال المراحل السياسية التي عرفها المغرب، وهذا مشكل بالنسبة للتسيير في بلادنا. كذلك إن الدولة مكونة من عدة مؤسسات، منها البرلمان والحكومة ومختلف الإدارات والمؤسسات العمومية والجماعات المحلية. وهكذا فإن الحكومات تعتبر بنيات ترفع جميع أهميتها إلى السلطات العليا في مختلف بقاع العالم، فلماذا في دولتنا المغرب؟ ولهذا فإن الجهوية كمؤسسة جماعية عرفت عدة تطورات منذ السبعينات، حيث كان التقسيم الجهوي في سنة 1971 يتضمن 7 جهات لا حاجة لذكرها، كما أنه كان يستهدف هذا التقسيم إلى الحد من الفوارق الجهوية ومن حدة المركزية الإدارية والاقتصادية. وكذلك هذا التقسيم كان يعمل على تخفيف من الضغط الديموغرافي على المناطق الساحل الأطلنطيكية وخاصة محور الدار البيضاء القنيطرة. بالفعل إن هذه الخريطة تعبر بشكل واضح عن جميع جهات المملكة حينئذ. وبعد هذا التقسيم جاء تقسيم 1997 نظرا لبعض الملاحظات الوجيهة المرتبطة بالتقسيم السابق، وخاصة فيما يتعلق بالجوانب المرتبطة بالفوارق المختلفة بين مختلف الجهات.
فهذا التقسيم الجديد قسم المغرب إلى 16 جهة، بما في ذلك 3 في الأقاليم الجنوبية المغربية. وتتلخص الدوافع الأساسية للجهوية في النقط التالية: دوافع سياسية، تدعيم اللامركزية وإقرار الديمقراطية المحلية ونهج سياسة القرب. دوافع اقتصادية، تعزيز التنمية الاقتصادية ومواكبة متطلبات العلماء. دوافع اجتماعية، تحيين مستوى التنمية البشرية والقضاء على مظاهر التخلف الاجتماعي. ثانيا، كانت هناك عدة معايير للتقسيم الجهوي، منها معيار التجانس والتكامل الطبيعي والبشري، وكذلك معيار التكامل الوظيفي والمعيار السياسي والجيو استراتيجي. وهنا أخص بالذكر وأعطي مثالا بالمنطقة الشمالية التي تم تقسيمها عدة مرات إبان هذه الفترات المختلفة للتقسيم الجهوي للمغرب. وانطلاقا من تشخيص المجال المغربي، ونحن في حاجة دائما إلى تشخيص دقيق للمجال المغربي، كما أشار إلى ذلك الأستاذ السي عبد الهادي العالمي، كما قال en français sans état d'âme. Donc il faut être très objectif, très responsable, etc. Donc في هذه المجالات المغربية الكبرى أخذت جزئيا بعين الاعتبار في مسار الجهوية المتقدمة، انطلاقا وبناء على مرجعيات خطاب صاحب الجلالة ل 9 مارس 2011. فهذه المسائل ارتبطت بماذا؟ بالإشادة بالمضامين الوجيهة لتقرير الزمام الاستشارية الجهوية، ثم كذلك بين النقاش الطويل على المستوى الوطني وواسع ومن طبيعة الحال بناء ويجب أن يكون كذلك. فالحرص على الميثاق الجهوية الموسعة من الإدارة بالإرادة الشعبية المباشرة والمعبر عنها باستفتاء دستوري. إذا فهذه الجهات المختلفة بالفعل كانت هناك مشاكل مطروحة في عدة جهات، كما هو الحال بالنسبة للمنطقة الشمالية، حيث كانت هناك عدة ردود فعل سياسية مثل الأحزاب السياسية، وكان هناك دور مهم لمنظمات غير حكومية وأقصد جمعيات، وخاصة جمعيات أو فيدرالات جمعيات الريف، وبالتالي استطاعوا أن يلحقوا مثلا الإقليم الحسيمة بجهة طنجة تطوان، فأصبحت طنجة تطوان الحسيمة بدل إلحاقها بالمغرب الشرقي. فالخطاب صاحب الجلالة كانت له توجهات أساسية: تخويل الجهة المكانة الجديرة بها في الدستور، تنصيص على انتخاب المجالس الجهوية بالاقتراع العام المباشر، تخويل رؤساء المجالس الجهوية سلطة التنفيذ وقراراتها بدل العمال والولاة، وهذا مشكل، وخاصة إذا كان الرئيس لا يقرأ ولا يكتب وهو آمر بالصرف ومسؤول جهوي كبير، وقد تكون هناك جهات لها حكم ذاتي، وأنتم تعرفون ما هي التبعيات المرتبطة بهذا النوع من التدبير في الشأن الجهوي. تعزيز مشاركة المرأة في تدبير الشأن الجهوي، إعادة النظر في